انا بشكره لان هو اول ما طلبت منه قال لي احنا هنرتب وان شاء الله نتمكن ان احنا نزور اهلنا والحمد لله. ونسمع منهم. فانا بشكره ليه؟ لان اللي بيشتغل ما بيهموش حد، ما مش خايف من حاجه، لا ده قابل الناس واسمع منهم وشوف فدي مقاربه جيده جدا الحقيقه. اللي انا عايز اسالك فين، انا عرفت ان انتم 100 اسره تشتغلوا ايه؟ والله بنشتغل الله في بعران ومرة كانت في سفاري، راح السفاري واتقطعت. رجع وتصدق بثمان وديان اتفتحوا، في 8 وديان اتفتحوا على وشكم والزياره ان شاء الله. ولسه جوابهم جاي، ما فيش 4 5 ايام. والله وش هو خلص يا جبريل الاجراءات. والله كله هو بخير ان شاء الله. الحمد لله خير. 8 اتفتحوا هم كلنا، احنا كلنا كام وادي. اعرف اخواتنا اللي مش فاهمين او الضيوف، الوديان دي هم بيعملوا فيها رحلات سفاري. في عندنا كانيونات هنا وكامبينج وحاجات، دوم حاجات الناس الاجانب بالذات عارفين الرحلات دي وبيجوها، وهي رحلات كويسه لان فيها صرف، كلها بالدولار، ويجي الخواجه فاهم اللي معاه دولار بيدفع وهم بيضيفوه، وكلها بتبقى بالجمل او بالسفاري وعيشه بدويه، بياكل ويشرب من الطبيعه او في مخيمات، وكلها صديقه للبيئه، وياكلوه ويشربوه بدوي. وهو ده كان اكل عيشهم لظروف ما اتقفلت. جه التصديق كله في صالحهم. الدوله المصريه في حمله الرئيس امر بالتعاون مع كل الجهات، وفتحنا في المرحله الاولى 8 اوديه. بس لازم نقول قدام احمد بيه بقى الجدعانه ان احنا نحافظ على اللي كسبناه.